مرحبا بكم في حلقه جديده ديال سوليمه ماشي الخميس نهار الاربعاء. كان واحد المقوله كتقول بان السينما بدا بلا الصوت، لو سينما موي عاد جا الصوت. هي معلومه مغلوطه وغادي نشرحوها اليوم علاش. لان من بدايه السينما وكانت فيه الموسيقى، كانوا فيه لي زيفي ديال الصوت واخا ما كانش فيهم الديالوج. واليوم غادي نهضروا على الصوت جوستومون، ونهضروا على الساوند ديزاين مع Je suis très content de la voir صراحة avec moi. سارة قدوري. كي دايرة سارة؟ سافا لاباس؟ ياك بعد قدوري ياك؟ قدوري. اون بليس فيها لا باس قدوري. فوالا ماشي قدوري وماشي قدوري، سي قدوري بلا باس. سارة قدوري اللي ما كنتش كتعرفوها بالنسبة للناس اللي كيتصنتوا لهاد البودكاست نعطيكم واحد لو بتيت انديس. خلاويس لسه خلاويس خلعتينا سارة. خدمات على الساوند ديزاين ديال لا سيري نتفليكس بارانورمال ما وراء الطبيعه، ولكن غادي نكتشفوا بزاف ديال الاعمال ديالها، منهم الشيخ جاكسون، منهم بزاف ديال الاعمال اللي غادي نهضروا عليهم اليوم. ولكن سورتو غادي كما كتعرفوا في البودكاست سوليما غادي نهتموا بالفيلد ديالها اللي هو ساوند ديزاين، ولكن حتى الميكسينغ وتا هي مع قلبها كبير وسخيه غادي تحل لنا البيبان ديال كاع الساوند ديبارتمنت. ياك ساره؟ يلا سي بارتي. الوغ جوستومون نبداو بالسؤال الاول اللي هو طبيعي، شنو هو الساوند ديزاين بعدا؟ Sound design, c'est l'art et la pratique d'enregistrer, de créer des sons et de les superposer, de les processer ou فهمتي درتي دابا داك التفسير ديال لي مانويل ديال الماكينه بالدارجه. سي كوا سي الدارجه هي انك تقدر تاخذ دي سون من دي سورس كما كانوا، تقدر تانغيستريهم، تقدر تلقاهم، تقدر تكريهم نوميريكمون، تقدر وتبدا تخربق فيهم، تبدا تخلطهم، تبقى تجرب بارسي بارلا باش انك توصل اون ايدي، باش انك يا اما تعاود اون هيستوار، يا اما تعطي اون ايدونتيتي فهمتي، اون ايدونتيتي سونور لشي جو فيديو، لشي مسلسل، شي فيلم، شي برنامج، لشي فيلم. هذا هو الساوند ديزاين اون جينيرال، سي دوني اون ايدونتيتي سونور. لقاش بيتيتر باش نفهموا الساوند ديزاين حسن نرجعوا لي برينسيپ ديال لا بريز دو سون في السينما ولا المهم في الاعمال المرئيه البصريه سميتو. ديما كنغلط فيها، ديما كنعرف كيفاش نقول لها. مي بحال دابا مثلا فاش كتشوفوا التقرقيب ديال الطباصل، فاش كتحلوا الباب تحلات ولا سمعتوا الريح كيهب في السينما، هذاك الصوت ما كيتخادش في وسط التورناج، كيتعاود في الساوند ديزاين. في لا بوست برود كنعاود، يعني بحال قلتي كنعاودوا قصه بالصوت، لان الصوت راه اكثر من 50% ديال ليماج. دايوغ بتاتر كو اليوم كنعيشوا في واحد العالم اللي الناس كتسابق على لي زيكرون دو تيلي، ها ال 4 كا، ها 6 كا، ها الويكا، ها 12 كا، ما عرفت فين باغيين يوصلوا، ها الاوليد، ها الاتش دي ار. ولكن الا بغيتو تفرجوا شي فيلم والاكسبيريونس ديالكم تبدل كومبليتمون، فكروا في الصوت، لان الصوت يقدر يبدل توت ليكسبيريونس ديال كيفاش كتفرج فيلم. Ouais, tout à fait. Généralement les gens ils investissent, que ce soit les gens ou la télé professionnelle du cinéma, ils investissent في l'image اكثر مما غادي ينفستيسيو في لو سون. الدردشه ديالنا قبل tu en train de m'expliquer بلا هادشي راه بدا كيتبدل. هو كيلكو بار بدات تتبدل باسكو ولاو دابا داك لي بار دو سون ولاو اكسيسيبل، اي دونك ولا عندك لا بوسيبيليتي انك في دارك تسمع ان سون بلوز او موان فهمتي دو كاليتي. هي كانت بدات بداك لي هوم سينما، ولكن هما شويه كانوا غاليين، نري ديك السلوكه وحط هادي ويدوز شي واحد يطيح لك، خصك دير جوج بيفان اللور بافي القدام، سوبوفر لتحت، الجيران كيدقوا بالشطابه. سي سا. دونك دابا ولاو هاد لي بار دو سون اللي هما مازال ماشي اكسيسيبل الصراحه زعما في لو بري، ولكن جو بونس مع شويه د الوقت غادي يوليو encore plus accessible, غادي يوليو بلوزيور مارك. حيت دابا ديجا كاينين في السوق بزاف ديال لي مارك، بزاف ديال لي بوسيبيليتي، بزاف ديال لو شوا. مي ابري كاين اوسي بيتيتر لوبسيون ديال واحد اللي كيكون وحيد وكيبغي يتفرج الافلام بوحدو، ندير ان كاسك بيرفورمون. وي سا فوالا سي سا غادي نوصل لا جوستومون parce que le fait que la musique elle évolue, ça c'est une chance pour nous, parce que ça fait que les dispositifs اللي غادي يسمعوا بهم الناس la musique تيتطوروا. et donc du coup حنايا aussi pour le cinéma et pour le son en général, l'audiovisuel تيولي تا هو تيتطور، تا هو
on utilise les mêmes dispositifs باش الناس يبداو يستعملوهم ويسمعوا. Du coup les casques غادي évoluer et dans ce sens là حنايا زعما c'est une bonne chose pour nous parce que الناس يولي لهم accessible le son هو de bonne qualité. C'est-à-dire que حنايا فاش نكون خدامين على un truc كان ايماجيني شي واحد هو كيتفرج فيه في اورديناتور وكان ايماجيني شي واحد هو كيسمع ليه بكاسك وكان ايماجيني هو جالس قدام تلفازه وبعيده عليه وكان ايماجيني الا كان ايديالمون عنده دي بارلور كبار ولا عنده داك لا بار دو سون دونك تنحاول ادابتي راسي لهذا الشيء كامل ولا نفكر فيه ولا نتخيلو اي منين كنفكر ان شي واحد يقدر يكون ايفونتويلمون داير كاسك كتعطيك ان بو زعما tu sais que la personne va faire l'expérience اكثر من واحد اخر التلفازه بحال قلنا المدير التصوير دي او بي اللي عرفنا بالمهنه ديالو في هذا البودكاست سليمه تيفرح فاش كيعرف بلي الناس غيتفرجوا في ايكران ديال السينما كبير ولا في دارهم في ايكران دو اوت ديفينيسيون كيما ساوند ديزاينر كيفرح باش كيعرف بان الناس غادي يتفرجوا فيه مثلا في قاعات السينما اللي عندهم ان سيستيم دو سون اللي زوين ولا في دارهم على الاقل يكون عنده لي زيكيبمون باش يقدر يتمتع بهذا. انا السؤال ديالي اون فيت صراحه سيتي بلوس بارابور لا بريز دو كونسيونس ديال لي رياليزاتور لي رياليزاتور اللي ولاو تيقول لك اودي ما بقاوش كيفكروا في ليماج وداك الشيء ولكن حتى في الصوت واش نقدروا نقولوا بان الصوت كان شويه منسي ولا دايرينو اون دوزيام بارتي بارابور ليماج. هو الصراحه كانت هذه العقليه هذه هي ماشي كانت هي باقيه très sincèrement زعما malheureusement في le monde arabe le son est très précaire زعما في le monde arabe كامل حتى في l'Afrique subsaharienne le son ماشي évolué ka département بحال l'image pas du tout et l'image aussi كاين le fait ان حتى كدار في la pub بزاف donc ça fait que l'image que les caméras ديما تيتنافسوا على les meilleures caméras على tu vois c'est plus efficace c'est plus rapide alors que le son non ça se passe pas de la même manière et كاين واحد l'idée اللي ديال ان le son ساهل ورخيص alors que pas du tout il est très coûteux في la post prod surtout il est très coûteux ومازال ما كاينينش دي برودكتور اللي فريمون مستوعبين هذا تيميزيو على الصوت ولا مستوعبينها ولا كيدون فريمون لا فالور لكل وحده شنو سكي فا apporter le film c'est-à-dire qu'il demande une qualité ou en fait des fois ils ne demandent même pas il y a des fois il y a des gens اللي pour eux le son c'est نسمع الهضره تكون مزيانه تكون لا ميوزيك في بلاصتها يكون ان ميكس اللي pour que ça soit audible et puis c'est tout et ça هذاك الوغ مزيان وين جبتي هذه الهضره هذه باش نعرفوا كل حاجه بوحدها يعني في الصوت بيان ايفيدامون واش كنتفرجوا فيلم ولا دوكيومونتير كاين لو ديالوج اللي هو الهضره ديال الناس من بعد منها كاين الموسيقى نقدروا نختاروا اننا نديروا موسيقى ولا لا ومن بعد كاينين لي زيفي اللي هما لي زيليمون ناتوريل ناتوريل ماشي ناتوريل المهم لقاش كاين باغا نورمال المهم ما ليناش alors كاين en fait زعما je vais parler de ça دريا par rapport لشنو هما المكونات ديال لا باند سون زعما juste pour donner une idée على شنو هما لو سون parce que en fait on me demande souvent شنو تديري اللعيبات نقول لهم راه انا كنعطي ان اكزامبل اسي بات الا كان شي طوموبيله درت اكسيدون ولا تندير داك الصوت ولا كان شي فرقيعه انا كندير داك التقنبيله تو سي ان تروك اسي بات اللي فيت في تيفهم الواحد اوكي بون سي ان ايفي اوكي ال في سا الوغ كو في هذيك لا سين اللي فيها داك التفرقيعه ولا داك لاكسيدون راه فيه بزاف ديال لي سون اخرين اللي كي سون superposés فوق بعضياتهم pour ديك لا سين et donc je trouve que c'est important de mentionner ça c'est que la bande son تيكون فيها الديالوج تيكون فيها الهضره كيكون فيها لي زيفي كيكون فيها لي برويتاج لي برويتاج هادشي ايديالمون هادشي زعما في لا باند سون نورمال لي برويتاج اللي هما تيكونوا انregistrés بوحديتهم مورا التورناج اللي كيكونوا دي سبيسياليست دي برويتور يا دي برويتور تري كونو في العالم اللي زعما كيفون كو سا توت لور في اي ils sont très pro et ils sont زعما c'est un métier à part entière qui est très fascinant d'ailleurs d'ailleurs je pense que ولاو معروفين واحد شويه باسكو ولاو هذاك لي فيديو تيبين لك بحال دابا كيفاش كيتمشى النمر وتيبان لك واحد شاد واحد الصاك فيه الغلاله لداخل وكيدور قش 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 لغايه ما تكون النمر كيفاش كيتمشى وكيفاش كيدير الصوت ديال شي حاجه الفيل ولا c'est ça moi j'adore ça parce que en fait c'est it's entertaining الناس زعما de voir تكون فريمون كرياتيف
هذاك لي ستوديو ديالهم واحد السيد كان ورا ستوديو ديالو ديال اللي كيدير البغيطاج سميتو فولي ستيج ناري سي مانيفيك سي مانيفيك تيكونوا مضروبين على كاع لي زوبجي اللي لقاو في الخردة مع الشفاين تيجيبوهم اي ان فيت سكي لي زاتير في داك لي زوبجي سي لا سونوريتي ديال لوبجي سي شنو كيشدو كيبدا يحركوا هكا وكيبدا يقلبوا تيبدا يشوف شنو هو لو سون اللي يقدر يعطيه وهو en fait nous en tant que professionnels ديال لو سون تنقدروا نديكورتيكيو ان سون زعما تقدر تاناليزيه تقول هذا عنده اون تكستور هذا عنده حيت يمكن لك بحال دابا في مثلا الزطمه ديال شي مونستر كبير ما تكونش غير ان سون واحد غادي تكون بزاف ديال لي سون نتايا كل واحد سجلتيه بوحديتو ودرتيهم سوبر بوزيتيهم فوق بعضياتهم باش يعطيوك هذاك لو سون كامل صايبتي ساندويتش ديال الصوت سي سا درتي فيه شويه د مطيشه شويه د الخس شويه ديال اللحم شويه ديال رجلي الجوع زيدي دونك هذا هو البلان سي كو اي سا في اوسي بارتي ديال الساوند ديزاين تقدر تشوف لي ديال سكو تو ليفي كو تو فو كريي كتقول بوز تاريت دون لو طون كتحبس تقول اوكي انا بغيت ان تروك بيركوتون بغيت شي حاجه فهمتي تضرب بغيت شي حاجه بغيت يكون اغريسيف شويه بغيت يكون كريسبي دونك غادي نمشي في ليو ميديوم غادي نمشي نجيب شي با غادي نمشي نجيب الاخر شي كاريت غادي نكمشو ولا شي ميكا غتكون بحال هكا ولا الدجاج كيتخبش ولا انترك بحال هكا tu vas سوبربوزي هادشي وبغيت شويه ديال لاباس بغيت لو كور فهادشي دونك غادي تزيد عليه شي دقه شي زدحه فيها لاباس غادي يكون كامل صون واحد فيه ثانيه ولا ميم با ولا فان ثانيه ولا جوج اي منين تدير بلاي وتتشوفوا مع ليماج كتسانكرونيزي لو سبيكتاتور صافي تي اسوسيي لداك ليماج ما كيبقاش يتناقش تيقول نو لا سافا با ولا صافي تي اسوسيي لداك اللقطه مزيان قلتي هاد القضيه تاع اسوسي باسكو دابا حنا كنهضروا مثلا على شي حوايج اللي كاينين في لا ناتور يعني مثلا كاين شي حوايج اللي كتسمع الريح يعني فايت انت سامع الريح ولكن فاش كنهضروا على مخلوقات غريبه ولا اللي ما كاينينش دي شوز دو فيكسيون بحال دابا لي مونستر ولا كنهضروا على الجنون ولا كنهضروا على هذا المخيله ديالنا الجن كيدير ولا شي هذا جايه من لي ساوند ديزاينر الاولين اللي قالوا اجي كيفاش غادي ندير الجن باش ندوز الصوت ديال الجن باسكو قليل وقيل اللي كيعرفوا الجنون ما عرفتش واش كاين شي كيعرف الجنون ولا لا مي اون توكا كيفاش ولا بحال لي زاليين داك تي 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 هذوك لي زيغو ديال ولا لي روبو ايتو دونك هادشي كامل سي ساوند ديزاينر اللي يمكن حتى هما خدموا على المخيله ديال بنادم اللي ولا انه كي اسوسي هذاك الصوت مع هذاك مع هذاك الشخص ولا مع هذاك الكائن الغريب اللي ما كاينش في الحقيقه باردون نو فازي انا اللي ما سكتينيش غنبقى ندير بودكاست بوحدي هازيدي En fait, ça s'appelle des images fantasmagoriques, c'est-à-dire que c'est des images اللي ما كاينينش في الواقع دونك انت خصك تبقى تفكر لهم. Et en fait, généralement c'est des collaborations مع les départements اللي غادي يديروا les effets spéciaux حيت حتى هما غادي يكونوا حتى هما كيبداو من والو باش انهم يديروا لا كرياسيون ديال ديك لا كرياتور اي كتبقاو تصيفطوا لبعضياتكم هما تيصيفطوا لك لافونسمون ديالهم ولا انت تبدا تيستي حيت لو رياليزاتور كيشرح لك كالكو بار فهمتي شنو لي في ليبر اكوا ريسامبل زعما تكون كوميم ان بوين كيكون كوميم ان بوين دو ديبار ديال l'idée ديال le réalisateur c'est un petit peu بحال اللي كنا شفنا pour DOP تيفسر ليماج بغيتي نكوشي دو سولي ولا شي حاجه يعني حتى في الصوت كذلك غادي يجي عندك رياليزاتور يقول لك بغيت هاد ليفي تاع الخلعه ولا هاد ليفي ديال لا جوا ياك سي صا absolument c'est au final le sound design حتى هو il est au service de la narration de la mise en scène بحال لي ديبارتمون الاخرين وهو بطريقته تيقدر سكي كول في لو سون ان جينيرال سي كو هو تيلعب على ليموسيون بزاف هو الى ان ليان ديريكت مع ليموسيون بحال الموسيقى راه ديريكتومون زعما كتسمع اون ميوزيك et tu ressens une émotion ديك الساعات et la magie ديال لو سون سي كو سي pareil aussi et donc du coup pour les films d'horreur ou là les si tu veux de la tension là tu veux peu importe l'émotion que tu veux créer la scène il y a moyen de le faire avec le son et parfois tu as une image plate les mains ما تعرفي حتى شي حاجه باسكو سي لانتونسيون ديال الرياليزاتور ما بغاش تكون هكا معيقه باينه بالله راه بغينا de l'attention فيها ولكن tu peux installer ça في le son très discrètement ولا tu peux préparer يقدر من بعد لا سين اللي مورا ليماج تبان لك بالله راه كاينه الطونسيون ولا لاكسيون ولا هذا ولكن حتى لا سين اللي قبل ولا
ولا لو بلان اللي قبل كنتي بديتي ديجا واحد لاتونسيون هنا فين كتخرجوا علينا سمح لي ساك يقول في الخلعه كتجيك شي موسيقى زوينه غادي حتى كتخرج شي حاجه وديك الساعه راه اكثر من ليماج الصوت هو اللي كيقفزك راه من قبل حنا كنسمعوا الا كنتو كتصنتوا البودكاست وفي طوموبيلتكم ولا شي حاجه كتسمعوا الاصوات ديال شويه ديال الطوموبيلات وداك الشيء ماشي لاقاش ما عندناش ستوديو بروفيسيونيل في بودكاست سليمان هادو ساوند ديزاين كنديروا شويه ساوند ديزاين كنزيدوا شويه ديال اون مي دون الكونتاكست الوغ كنا قلنا بحال دابا مثلا لاقاش راه الصوت ديال البرويطاج تيجوز لك واحد المشاعر خطيره جدا انا كنت باغي نكملوا هاد اللعيبه كما قلتي كاين الديالوج كاين البرويطاج كاين الموسيقى لا اتون وي الوغ برويطاج قلنا بالله ان فيت سي ان فيت البرويطاج سي لو سون ديال كل اوبجي غادي كل سي لي سون ايمي بار لي بيرسوناج يعني مثلا شي واحد كيهضر وكيحك باردون فوالا سي لي سون ايمي بار لو بيرسوناج سي لي سون اللي دار هذاك السيد ولا داك البيرسوناج ولا داك لو مونستر ولا شنو كان هذا هو البرويطاج داكور et qui est synchrone à l'image. Et parfois qui يكون hors champ ولكن تتكون une raison علاش بغينا نسمعوا hors champ. هذا هو البرويطاج. Les effets هما les sons qui sont synchrones avec l'action avec البرق مثلا avec الموجة avec الطوموبيله دايزه avec الريح كورون دير. Voilà هذوما les effets. Et les ambiances donc كاين les bruitages ou les bruitages en fait تيداروا généralement باش انك من بعد تقدر دير الدوبلاج ديال الفيلم ولا ديال لا سيري ديالك ان فيت لي برويطاج بيرميت باش انك لا بريزونس ديال داك لا بيرسون ديال داك البيرسوناج في الكادر تكون كاينه مسموعه ان فيت اسكي بيان افيك لو برويطاج اي تري امبورطون حيت الا كان لو بيرسوناج ديالك سيلونسيو او لا موي لا بريزونس ديالو اي مويت كنسمعوه هو الهضره ديالو ولكن ما كنسمعوا لا كيتحرك ما كنسمعوا لا صباطو كيتمشى ما كنسمعوا لا حوايج ولا كنسمعوا لا حوايج ولا لا لي اكسسوار اللي قاس ما تنسمعوش هذا الشيء ابين بيرسيبتيبل هذا الشيء تيولي عندنا واحد بحال اون ديستانس بيننا وبينه لو برويطاج il te permet de t'approcher du personnage بزاف il te permet un lien مع البيرسوناج et comme tu as dit c'est hyper important مثلا بحال دابا لي بروجي اللي خدمتي انت على نتفليكس كنعرفوا بلي كيترجم اون سيري ل 12 لغه ولا ما بارانورمال a été traduit je pense pour 7 ولا 8 langues 9 langues et donc en fait بحال قلتي اللي كان غيدير بالبلغاريه غادي يبدلوا غير اللغه ولكن عندهم لي بيست ديال البرويطاج اللي كما قلنا الاصوات اللي كتخرجوا من الشخصيه كي سون ريفي اون ستوديو لي سي تيبقى يدير كاع داكشي اللي داروا لي بيرسوناج تيعاودوهم هو في الاستوديو مع ليكيب ديالو داكور مي هما تيكون عندهم هاد لي بيست ديجا موجودين كيبدلوا غير اللغه دونك غير الديالوج ومن بعد ديك الساعه كيعرفوا واش بغاو يزيدوا ولا ينقصوا مثلا هاد القضيه هادي سي ايبر امبورطون دونك حنا قلنا البرويت كاين البرويطاج كاين لي زامبيونس كاين باردون كاين البرويت لي زيفي وعاد لي زامبيونس لي زامبيونس هما ان سون كونتينيو اللي ما فيهش ان سون طويل اللي ما فيهش ان سون سانكرون على ليماج ما فيهش شي حاجه اللي غتكون لي ليماج ولكن فيه سي ان سون اللي تيكون qui couvre l'entièreté de la scène généralement اللي تيعطيك qui te place le temps اللي تعطيك les indices ديال le temps et le lieu فين نتايا ديال l'ambiance en fait vas-y ouais c'est que الا كنتي مثلا حدا في موروكو مول نهار الحد في الليل في العشيه غادي يكون لو سون دامبيونس غادي يكون واحد الصوت طويل ديال كاع داك البروا ديال موروكومول اللي غادي يكون مجهد بزاف دونك انت غادي تقدر انك تفهم انه راك نهار الحد في العشيه زعما غادي يكون عامره الدنيا راه ماشي الدنيا زحمه وحاجات زي كذا دونك بحال هكا اي غادي تعرف لو ليو اللي فين نتايا لقاش انا اللي بغيت نسولك هو هذا الشيء كتقولي فيه لقاش الناس كيسحبوا بلك لو سيلونس نيكزيست با ما كاينش لو سيلونس ما كاينش لو سيلونس راه هذا اختراع ما كاينش ان فيت لو سيلونس كاين في ليسباس فالا مشيتي للفضاء ما كاينش ليسباس تسمع عليه لا لقاش ان فيت ما كاينيش الصوت كيترانسبورطا في واحد لي ويف ياك سميتو باش سي دي زوند خصهم ان اسباس خصهم ماده مرنه اللي غادي تتحرك فيها باسكو سي دي زوند سي دي زوينه ماده عجبتني خاصهم شي ماده اللي هي تقدر تكون فليكسيبل اللي يقدروا هما يفواياجيو فيها باسكو سي دي فيبراسيون اللي هما من لا سورس تخرج داك لا فيبراسيون تتبقى تفيبري كيبقاو يدوروا لي بارتيكول تيتحركوا حتى كيوصلوا للودن والودن فيها اون ممبران بحال الميكرو
اللي فيها واحد الطبله اللي هي الطامبون ديالنا اللي تيفيبري بنفس لا فريكونس اللي جاو بها داك لي فيبراسيون تيفيبري بنفس لا فريكونس ابار هذوك اللي كيخشيو الصور ديال الطوموبيل في ودنهم هذوك تيكون السيستيم عندهم عيان. علاش قلت لك القضيه تاع السيلونس باش كتهضري على فاش كنهضرنا على لومبيونس يعني مثلا كاين هذه القضيه ديال ان تعرف واش كاين الدنيا عامره ولا كنتي في سونتر كوميرسيال ولا شي حاجه ولكن تقدر تعرف حتى الحجم ديال الغرفه واش غرفه كبيره يكون فيها شويه بلوس ديال ليكو ولا بلا ما يهضرش الشخصيه لان كاين هذاك لو سيلونس لومبيونس. انا صراحه كانت هذه اول مره كان عندي تجربه مع لومبيونس. شنو هي في تورناج كنا كنصوروا اكسيتيرا من بعد لو برونور دو سون يعني الصويتي قلنا سيلونس سي فو بلي غناخذ لومبيونس. قلت لي شنو زعما نشطحوا ولا نديروا لك لومبيونس؟ ني لومبيونس خدا غير الصوت ديال هذاك المكان. وي باسكو كل بلاصه عندها لومبيونس ديالها عندها ليدونتيتي سونور ديالها بلي زيليمون ديالها حنا تنحتاجوهم بزاف في لا بوست برودي الا كنتي سي اسونسيال بوغ سي تري امبورطون سي اسونسيال لينا. وهذه كتسجل في وقت ديال التوراج ديال الفيلم في الاماكن هذا وتقدروا يا اما تستعملوهم يا اما تاخذيها بحال ريفيرونس باش tu construis ta propre ambiance ولا شي حاجه بحال هكا. en fait de toute manière تنزيد تنسوبربوزي بزاف ديال لي زامبيونس جينيرالمون زعما سورتو سي كندير ان فيلم ان 5.1 تخص لي زامبيونس يكونوا ان ستيريو دونك خصهم يكونوا تسجلوا ديجا ب دو ميكرو او لا يقدروا يكونوا تسجلوا خديتهم من شي سونوتيك ولا تسجلوا ب دي ميكرو اللي فيهم سراوند اللي هو كيقدروا يسجلوا ان فيت كيتسجلوا بكثر من دو ميكرو يقدروا يسجلوا لك بجوج الفوق قدام واللي اللور اي دونك هادوك لي زامبيونس اللي تيكونوا تسجلوا سور لو بلاطو نو سون جامي سوفيزون ديما تزيد عليهم دي زامبيونس اخرين اللي نتايا كتزيد تو ديكري فيهم لو ليو تقدر تزيد تاكزاجيري ولا تزيد البشر ولا تزيد il y a toujours c'est jamais suffisant mais c'est important de l'avoir parce que تيبقى قريب بعدا من لا كاليتي ديال لو سون ديال الديالوغ تيكون قريب من لو سون اللي كاين في الديالوغ اي قريب من شنو واقع في الديكور وكيعطيك دي زانديز ان فيت صراحه بحال اللي قلتي كاين كتعاونوا حتى صحاب الديكور وكتعاونوا حتى الريجيسور جو ميكسبليك. انا مثلا بحال دابا فاش كنت كنشوف بارانورمال سيغمون غادي يكونوا بيان سور صوروا في جامعه في جامعه ياك تيبان لك تيدخل في واحد الغرفه هذيك الغرفه صراحه تقدر تكون نيمبورط كيل غرفه دير فيها بيرو كذا تكون في دارك ولا شي حاجه ولكن باسكو كاين الساوند ديزاين ديال كتسمع الناس كيتمشاو في الهول وكتعرف بلا الهول فيه ليكو وكتسمع بحال الاصوات اللي كيكونوا نورمالمون في جامعه ديال الدراسه سي سا ما تجيش تزيد شي اكسسوار ليماج غير الصوت راه عطاك شنو خصك فين كنت فوالا كيعطيك فوالا لومبيونس سا سير سا انها تسيتويك في لو ليو. سي اكستراوردينير صراحه باسكو يا بوكو تشوز اللي كنعيشوهم ولا كنشوفوهم ودابا عاد كنحاول نستوعبهم. هضرنا على البرويتاج هضرنا على لي زومبيونس شنو باقي ابري بيان سور الموسيقى وي عاد فيان لا ميوزيك اكسيتيرا اي لا كلي هي الميكساج. علاش الميكساج؟ لان الميكساج كيحاول تيجيب واحد لاغموني في كاع هاد لي زيليمون باش ماشي يجي البريطاج اكثر من لا فوا ولا لا فوا قل من الموسيقى ياك سي واحد تجانس سي سا لو ميكساج تيجي في الاخر باش يدير ان اكيليبر اونتر هاد لي سون كاملين اي دو بريفيرونس خاص يديروا زعما سي سي ان غران بروجي دو بريفيرونس يديروا اون اوت بيرسون حيت تيجي هو كيخدم على لو فيلم ولا لو بروجي بواحد لابروش ديال انا غادي نجي غير نميكسي دونك ما غاديش ماشي انا اللي حطيت دوك لي سون قبل ماشي انا اللي ما مربيتش الكبده على لي سون اللي حطيتهم ديجا واخا افيك ليكسبيريونس ما تربيش الكبده تو كومبرون كو لانتونسيون هي المهمه واخا يمشيو دي سون مي لو بوين دو فيو ديال ان ميكسور جديد وعاد جايب فريش اير عاد جايب ودن جديده تيكون super important تيكون très intéressant surtout في les longs projets et donc تيقدر يتعامل مع لي سون ديالك بداك ليكيليبر ديال الساوند ديزاينر اللي دار يقدر يتعامل معهم ديفيرامون ويخرج منهم شي حاجه احسن. et en fait le travail ديال le mixeur c'est باش انه كيوجه الانتباه ديال لو سبيكتاتور لفين بغا
Tu vois, هو كيوجه l'attention du spectateur في المبرة. Donc c'est ça, بحال focus puller. Ah ouais. En fait, ce qu'il fait, c'est que par exemple, telle scène, tel moment, بغيت انا نسمع البيرسوناج اللي هو في وسط لا فول وهو بعيد. هذاك بغيتو هو نسمعو. دونك غادي نقص لي لا فول، غادي نقص لي جون اللي اوتور، غنقص هادي نقص هذا ونزيد لي بغيتات. بحال فاش تيكون هذاك بريف هارد غادي بالعود وكاين واحد لارمي قداش فهمتيني وتيقول لهم سوف نفوز اليوم وكتسمعوا ها هو. ايوا سي ça حيت نتايا كديريجي l'attention ديال le spectateur كتولي نتايا داك هو الخدمه ديالك. سي كو chaque scène est définie pour زعما منين كيميكسي لو ميكسور لي سين هذه خدمته كيعاود القصه من الناحيه الصوتيه. فوالا اي دي فوا غادي تزيد الموسيقى اكثر. لا حنايا بغينا نسمعوا دابور لامبيونس باش نبداو لا سين نحسوا فين حنايا اوني سيتوي بي ابري لو ديالوج كيجي بي ابري اولا نشوفوا اولا نسمعوا البرويتاج بوغ انونسي بلا راه شي بيرسوناج غيدخل شويه تنسمعوا الديالوج ديالو. الديالوج فيه شي حاجه دراماتيك كي سو دي ندخلوا الموسيقى واخا هي كانت من قبيله ولكن غادي نزيدوا نبوسيوها. Et tu vois, et c'est comme ça. Tu jongles avec les niveaux ديال هاد les éléments كاملين باش يديريجينا حنا فين شنو خصك تسمعها، فين خصك تركزها، علاش تركز. اون فيت فاش كنعرفوا بلا الصوت مخدوم مزيان في شي سلسله ولا شي فيلم هي فاش ما كنردوش ليه البال باش كيجينا طبيعي. بحال ما سي الميغ كومبليمون كو تو بيس فير كيلكان اللي في لو سوني تقول له ما حسيتش بالخدمه ديالك. علاش؟ لان مثلا دي فوا كتكون الكاميرا ورا الحيط وكاين بيرسوناج في البيت وكتسمع الصوت ديالو شويه مغموق ومن بعد لا سينما بما كنشوفوه كنسمع الصوت ديالو بلو كلير ولا فاش كيدخل في الطوموبيل الصوت كيكون عنده واحد النبره ديفيرونت حيت لي ناتوريل حيت il appartient à l'image. Il appartient à l'image. Ça qui c'est ça qui est très difficile في le son حيت tu es censé recréer le naturel ديال شنو واقع في l'image au son. Tu es censé recréer ça alors que tu as des dialogues qui peuvent être enregistrés en studio. Tu as des ambiances اللي واخدهم من des sonothèques حيت ما قدرتيش ما عندكش لي زامبيونس اسي ولا عندك دي زامبيونس que toi tu as enregistré ولكن qui n'appartiennent pas à داك البلاصه. كلشي مفبرك فهمتي، كلشي جاي من كل اليمون جاي بوحديتهم من بلاصه وكاملين كتحطهم كاملين مع بعضياتهم et il faut que ça sonne naturel. Je pense que c'est l'un des trucs qui fait la grosse différence. الفرق ما بين صانعي المحتوى اليوم اللي تيخدموا مثلا في يوتيوب ولا حتى على مواقع التواصل الاجتماعي كتلقى quelques-uns qui font attention à ce détail ديال الصوت. Ouais, j'ai vu ça vraiment. J'étais très surprise et j'ai adoré. حيت je pense كيتفرجوا بزاف في الافلام. Je pense c'est des cinéphiles ولا اللي vraiment تيردوا البال الصوت. Je pense le son quand même غادي كياخذ حقه de plus en plus من جهه l'audience من جهه les spectateurs. ميم سورتو من ناحيه الكرياتور باسكو هما اللي غادي انتغريو. كتلقى شي فيديو واعره ولكن ما نهضروش حنا كاع على الساوند ديزاين، حنا تنهضروا على الميكرو تيكون خايب كتسمع زعما كتسمع ليكو ولا كتسمع هذا ما كتبقاش باغي تتفرج كاع في هذاك سا تو ديرونج في ودنك سا تو ديرونج الوغ كو في بلاصه ما تفكر مثلا شوف بحال درنا الساوند ديزاين ديال شا لومبيلونس هذه pour vous situer كنا في ديجا نقول لكم اليوم صافحين علينا ما عادش بغاو عندنا الصباح هذا ما عليناش. قلت لك هذه القضيه هذه زعما بيتي ميساج بيتيتر الناس اللي كيتصنتوا لينا وكيصنعوا المحتوى بيفور ثينكين زعما انكم تابيو الجيم ديالكم في لي كاميرا وفي لي زوبجيكتيف وداك الشيء فكروا في الصوت. لقيت يقدر يخلي المحتوى ديالكم يكون عنده واحد لا فالور احسن دغيا فاهم شي دغيا كون جو بارل دغيا نو سي جوست كو c'est crédible. En fait c'est pareil que pour les films petit budget ou les films indépendants وهذا c'est que منين تيكون الصوت ماشي تاع اللي تيكون الصوت ما مسجلش مزيان ديال ديبار وما مخدومش مزيان وهذا ça sonne pas pro ou là le film ما تيكونش كيبان لك amateur تحس بالله يا ان تروك كي كلوش يا ان تروك كي ناقص. كاين شي لعيبه اللي مازال ما تيقتش انا هذا الفيلم هذا تيبان ليا كيمثلو كيبان ليا باسكو تيكون جينيرالمون لو سون ناقص لو سون لا كاليتي ديالو ما ماشي كامله. دونك منين فريمون لي جون بونس او سون واخا d'abord il y a moyen de faire ça même avec des petits moyens tu vois même avec
même avec زعما البرويتاج ماشي ضروري يكون عندك فولي ستيج ويكون عندك كمان ما عندناش ما كاينش فولي ستيج وما كاينش برويتور في المغرب مثلا ولا في لو موند عرب mais il y a moyen d'avoir un petit enregistreur où تبقى تسجل داك les effets ولا داك les petits bruitages اللي هما مهمين وتسانكرونيزيهم après زعما ça se fait des moyens de bord les عادي جدا ما ça demande pas beaucoup d'argent non plus الا بغيتي شويه ديال لا كاليتي quand même ça veut dire que هاد القضيه هذه مهمه بزاف اللي قلتيها باسكو حتى حنا حتى بالنسبه الله يخليكم الناس اللي كيتصنتوا واللي كيتفرجوا تيعجبهم الحال فاش تيكون الصوت مزيان وكما قلتي صراحه سي فري سي اسي انغرا باسكو فاش كتقول راسك راه حسيت بها عاديه ولا ناتوريل ولا ما حسيتش بالساوند ديزاين ça veut dire que ساوند ديزاينر على دار خدمته الصراحه الديبارتمون ديالك ساوند ديزاينر تخدم وحيد واقيلا tout seul. Alors, idéalement, non, dans les conditions d'autres, parce que bon, ça dépend du budget ou la taille de voilà, ça dépend du pays. واش عنده une vraie industrie ولا ça dépend du budget du cinéma ديال كل بلاد شحال القيمه ديال السينما الوغ في عالم مثالي الساوند ديزاين الوغ فوالا في عالم مثالي تيكون جينيرالمون ان ساوند ديزاين سوبرفايزر اللي هو اللي بحال تقول ديريكتور ارتستيك ديال توت لا باند سون هو اللي الدي او بي ديال الساوند ديزاين هو اللي سوبرفيز لو بروسيسوس كامل كيفاش تيمشي اي هو اللي كيبقى يتيستي هو اللي غادي يلاكومباني لو رياليزاتور بشنو هما باغيين يوصلوا دونك هو il a le temps de tester d'expérimenter d'enregistrer des trucs chelous يبقى يجي يتيستيهم يبقى يدير des effets بهم وهذا donc il fait pas هو هذا il va pas aller faire le montage ديال les ambiances ولا غادي يقيس هذا غادي يتبع البروجي سوبرفايزر فوالا هو غادي يتبعو سوبرفايزر ولكن en même temps راه تيخدم هو enfin quelque part il fait pas tout le boulot ولكن عنده une partie اللي هي les moments clés ولا tu vois le concept ديال لو فيلم كامل شاف صافي يعني هو الشاف فاش كيجيو داكشي المواقف الحرجه هو اللي كيدخل ولا زعما كيختار نتوما زعما كتكون في الديبارتمون ابارنا هو شاف هو اللي كيسوكيب دو كو دو لا بارتي كرياتيف زعما منين تيجي اون براتيك شنو تيدير هو يفي كو لو تروك كرياتيف بحال دابا الا عنده مثلا عندنا بحال دابا في لي فيلم بحال وولي ولا tu vois des films où il y a des robots ولا des extraterrestres ولا هذا هو il va s'occuper de faire le sound design ديال هاد les créatures هادو ولا هاد les robots et il va s'occuper de faire le sound design ديال les spaceships ديال les vaisseaux ولا ديال tu vois des trucs اللي ما كاينينش il va s'occuper de ça non il va pas faire le reste ومن بعد حدا تيكون un assistant sound design اللي هو اللي غادي يجبد بحال دابا مثلا نقول ليه اقترح عليا شي حاجه في الروبو غيجبد ليه واحد 5 ولا 6 على لي سون اللي غيختار منهم هو اللي غيحط في التايم لاين نو انا عاد نقدر en fait ما نقدرش نقول لك فريمون لو ساوند ديزاينر شكون اللي كيكون تحت منه هو بالضبط في الديبارت في لو ساوند ديزاين باسكو سا ديبون دو كل فيلم شنو تيحتاج et donc tu peux avoir un monteur généralement tu peux avoir un monteur des ambiances un monteur ديال les dialogues tu vois et un monteur ديال les effets qui fait que les effets et هادو بثلاثه بهم تيخدموا pour travailler sur rien que la partie effet sound, tu vois sound design ديال la bande son la musique ou la والو عاد tu peux avoir quelqu'un qui fait le montage musique idéalement mais concrètement ce qui se passe c'est que tu as un bruiteur qui va faire les bruitages بوحديتو tu as un sound designer qui travaille généralement بوحديتو tu vois généralement هذا ça qui se passe dans la majorité des pays même en Europe tu as un sound designer là qu'on appelle un monteur son français et tu as un mixeur et tu peux avoir un monteur des dialogues اللي هو غادي يجي يدير لك غير نيتواياج ديال داك لو سون ديريكت اللي تسجل في البلاطو هذاك غادي يخدم غير هاد الخدمه كي تري تكنيك هاد القضيه اللي ديالوك بعدا نيت من هضرتي عليها جو تو بوز اون بيتيت كيسيون واش في لي غروس برودكسيون امريكان اكسيتيرا واش كيستعملوا الصوت اللي تسجل ولا كيديروا كيعاودوا يسجلوا الصوت من بعد لي دو هما عندهم دايوغ لي امريكان ils ont في ديبارتمون زعما ils ont pour les monteurs dialogue, il y a des gens qui font ça toute leur vie, qui sont que monteurs dialogue, c'est leur spécialité. Et parfois tu as 2 ou 3 personnes rien que pour ça. En fait, ils enregistrent beaucoup de dialogues, ils enregistrent le dialogue sur le film kamel, mais ils font beaucoup de post-synchro. C'est-à-dire qu'ils يعاودوا يعيطوا les acteurs
هذه تتكون داخله في الكونترا ديالو عارفه راسو راه مورا الطوناج غادي يرجع وغادي يسجل بلان دو ريبليك باش يعاودوا هما يانتيغريو هما ils sont tellement ils ont l'habitude de faire ça que ils ont beaucoup évolué par rapport à ça donc عندهم كيفاش طرق باش كيقدروا يانتيغريو داك لي فوا ما كتحسش انت بلا ديفيرونس كاع طرق كي سون تري ايفولوي زعما هذاك الشيء علاش كيكون ديما واحد النبره ديال الصوت ديال البطل ولا البطله في الافلام الامريكانيه اللي كي ان بتي بو ديفيرونت كتحس بلا لعبوا عندهم لا مان باش يبدلوا اي حاجه في الصوت كيكون واحد الثقل ديال فهمتيني اكزاكتومون عندهم كتحس بلا باغ اكزومبل يقدروا يكونوا في شي بلاصه في وسط الزحام ولا حدا البحر ولا ما عرفتش شنو واقع اي بورتون تقدر ان مومون يسويتشي وتنقص الصوت ديال tout le son atmosphérique اللي داير بهم وبقى غير الصوت ديال لي بيرسوناج تيهضروا مع بعضياتهم ويوليو انتيم مع بعضياتهم تيهضروا بحال هكا بوحديتهم alors que ça demande beaucoup comme قلتي قبيله tu as raison c'est un département qui demande beaucoup de moyens parce que الناس كيحضروا الصوت يسحبوا بلي شي حاجه سهله mais par exemple pour déployer ce genre de moyens ce sont des journées de réenregistrement c'est un travail تاع البروسيس البوست برودكسيون تيكون طويل ولكن dans le but كما قلتي انه يوصلوا ليفي فولو في الاخر اللي هو كيفاش غادي هذاك الصوت غادي يعاود القصه فوالا l'idée c'est de servir l'intention de la mise en scène c'est de suivre ديك l'histoire en parallèle مع le décor مع l'image مع le jeu d'acteur مع هذا c'est de la suivre avec des sons donc هو لو بوت ديالك نخرجوا من البيرو ديالك ديال الساوند ديزاين نهضروا على الديبارتمون دو ديال الصوت كامل حنا كنشوفوا الصويتي كنشوفوا البيرشمان كنشوفوا هذا بتيتر تعطينا في لو موند ديال السينما خصوصا ان ساره انت عندك اون بلو غروند اكسبيريونس بتيتر في لا وسورتو في السينما ايجيبسيان لنا من بعد الباساج ديال كابروسيل في لينساس كنتي في مراكش بيان سور دوزتي لي صاف مشيتي من بعد لبلجيكا من بعد مشيتي استقريتي كوميم بريسك 4 ans 3 ans et demi في مصر وباقي عندك دي بروجي سورتو في مصر دايوغ اللي ما شافش الشيخ جاكسون طيروا تفرجوا فيه ولا لقيتوه صيفطوا لي لو لين باسكو تفرجت فيه انا تفرجت فيه في سميتو في لوزين في نتفليكس لاكتيفيتي السونتر كولتورال ديال لوزين كاين في نتفليكس في نتفليكس وانا نتفليكس ديالي ما بغيتش يخرج لي المهم كاين في نتفليكس الشيخ جاكسون ولا ود كاين باس كتكتب الشيخ جاكسون دونك انا بالاورتوغرافي يمكن هو اللي غلطت فيه لا باس دونك كاين في نتفليكس بغيتو تفرجوا فيه قلت لك انت عندك الاكسبيريونس هذا الصوت كومون سا سباس منين كيبدا يتخاد الصوت شنو هما الناس اللي خدامين في داك الديبارتمون حتى كجيماجين كتوصل عندك انت اللي بيتيتر كيما فهمت انا لافون ديرنيير ايتاب لاقاش ديرنيير ايتاب هي الميكسين ابار لك انت غادي ديري الميكساج سكي اون تري موفيز ايدي فرقوا بين الناس كما قلتي باش تكون ودن جديده voilà en fait sur les projets sur les grands projets les films vraiment on pousse la réflexion sur le son et vraiment ça تخدم عليه une longue durée il faut que ce soit une autre personne qui mixe. Même sur les courts-métrages ou là sur certains documentaires court format ou là voire même d'une heure ou l'acteur, c'est possible. Ou tu vois c'est pas la même réflexion. C'est possible de faire le mixage et le montage sans c'est mieux que كما قلتي parce que صراحه l'argument اللي عطيتيني زعما مقنع جدا لان تنهضروا فريش اير ودن جديده اللي غادي تقدر كما قلتي لاقاش انت عارفه الوقت اللي دوزتي في هذا البرويطاج دوزتي في هذا لومبيونس اللي دوزتي في هذا لا سين كما قلتي تقدر تربي عليها الكبده والوغ كو واحد اخر غادي يكون اوبجيكتيف غادي يكون موضوعي وغادي يجيك هو بشي بروبوزي تقدر انت تكون بلوكيتي في شي بلاصه وبقيتي كتيستي فيها دي شوز وحطيتيهم اي هو يقدر يجي ويقول لك تيان سا انتريسون اون بو فير هذا ليكيليبر هذا et c'est un échange اللي تيكون très enrichissant زعما انا تنكون في الميكساج انا كان ميكسر اخر كنبقى جالسه معاه كنبقى خدامه معاه جوسكو بو حتى كتفورني حتى برودوي فينال كيمشي الوغ قولي لنا كاين اول واحد غادي نفكروا فيه هو الصويتي ياك لانجينيور دو سون l'ingénieur du son هو اللي تيدير لا بريز في لو بلاطو هو اللي شارجي باش انه يجيب ان ماكسيموم دو سون اللي qui sont liés le décor et la scène زعما le plateau et dont les paroles زعما les dialogues
et aussi les sons des accessoires le tournage بحال دابا شي كازيي تيتحل شي كرسي شي باب بحال دابا كاين شي باب سبيسيال في داك الدار اللي هما كيصوروا فيها وهذاك الباب بالضبط كاين الصوت ديالو راكونت كيك شوز الصوت ديالو فيه واحد الغرانسمون سبيسيال دونك هو غادي يسجل لي هذاك كيلتقط هذاك الشيء وسط التورناج تيجيب لي ماكسيموم تيجيب لينا زعما بور لا بوست برود كيجمع ماكسيموم دو سون اللي يقدروا حنا نستعملوهم اي دون لي زامبيونس حتى هما في لي مومون اللي فيه ما تكونش ليكيب اجيتي ولا هذا تيقدر هو يسجل دي زامبيونس اكوتي فهمتي بحال دابا مثلا الا كانت شي بوز ديجوني بعيده ولا شي حاجه كيخرجوا ياكلوا ولا يقدر يبقى تما يحرك البيبان وكذا وهذا ماشي جينيرالمون في انتورناج تيكون واحد ولا جوج ولا ميم ثلاثه تيكون فوالا دونك تيكون هذا الانجينيور دو سون كيكون مع البيرشمان ديالو اللي هو كيسوكوب دو انه كياخذ الى ان ميكرو اون بيرش طويله بحال القصبه ديال الصيده عاريه فيها ميكرو كدير 7000 درهم 7000 وكاين قصابي ديال الصيده 7000 درهم ولكن ما كيشدوش الصوت هادي بلا ميكرو بلا بونيت بلا دونك هو يسوكيب باش انه كيجيب كيفا على شيرشي لي سون فوسط لا سين فهمتي لي سون حيت بحال دابا كونتريرمون على كاميرا كتحط تا كاميرا فواحد لونغل هي كتكابتي ليماج اللي قبالتها كتكابتي سكي سباس دوفون لا كاميرا في لو شون ديالها لو سون خصك انت تمشي حتى عند لا سورس باش تاخذو من عندها تو كل ما قربتي كل ما احسن كل ما بيان سور اي دونك دي فوا واخا يكون عند لي زاكتور ان ميكرو كرافات اللي هو تيكون ان ميكرو مخبي في الحوايج ديالهم لو بيرشمان il est très important parce que تيقدر ياخذ لو سون ديال الاتموسفير اللي داير بهم و لو سون ديال صوتهم اي تيقدر ياخذ لو سون ديال التحركات ديالهم ديال تو ديال لي زاكسيسوار اللي تيقيسوا ديال لي با وديال لي با شويه شي باركي ولا شي حاجه فوالا وعنده واحد لا موبيليتي ديال انه يقدر ينقز من بيرسوناج لبيرسوناج ويمشي عند هذا ويمشي عند هذا alors que les micros اللي نتايا اللي لانجي سون ديجا حط في شي لي عند لي زاكتور صافي ما يبقاوش يتحركوا ما كيتحركوش هو اللي تيكون عنده الكتاف في التورناج باش كيبقى هاز هذيك القصبه بحال هكا كيبقى لا فريمون اي سي ان ميتي اللي تا هو كي فاسينون باسكو تي بحال يا دي بيرشمان اللي كيبقاو دايرين بيرشمان حياتهم كامله باسكو كي سو سبيسياليز دون سا وكيلقاو حرفتهم فيها باسكو هي حرفه ديال سي مارون كو تو دي سا باسكو في لا ديسكوسيون ديالنا مع حمزه عاطفي في الدي او بي كنا هضرنا على لي بوينتور فوكس بولر اللي يقدر يكون حياته كامله فوكس بولر ويكون احسن لي فوكس بولر دونك بيرشمان اوسي سي تا هو يقدروا يكونوا دي كيلكو سورت سي الفوكس ديال الصوت تا هو كيختار فين غادي وي سي سا سي ان بو ماي مايند از بلون واحد الله العظيم زعما كنسمع هادشي جيسبر كتستمتعوا اوسي اوتون كو مو باسكو فرانشمون سي سا ان فيت سي هو يكولابور افيك لا كاميرا افيك هو كيكون كيعرف بحال دابا مع الفوكس بولر وكيعرف مع لاسيستون كاميرا شمن سميتو شمن اوبجيكتيف مديور اي دونك باش يعرف لا فالور ديال لو كادر فين كاينه ويعرف هو فين خصو يدخل وشحال لا ليميت ديال لا بيرش ديالو فين تقدر تدخل في الكادر وشحال ما تقدرش تدخل وتيخدم مع لا لوميير كيعرف فين غادي يدير لهم الظل وفين ما غاديش يدير زعما سي فريمون البيرشمان مسكين انا دي فوا في كلكو تورناج بيرشمان مسكين كيبقى فيه داك ولا راه دخلتي هي في الكادر لا راه عندك الخيال دي او بي درتي الخيال على هذا dans un monde idéal normalement il y a de la préparation pour ça فاش يديروا لي بريز ديسي كي لو بيرشمان كيلقى لراسو كيلقى لراسو ان كولوار اللي فين هو كيبدا يتيستي تيشوف اوكي انا غنتمشى في هذه البلاصه هذه وغادي نتحرك من هنا وغادي نوقف هنايا هادشي الا كان عنده موفمون فوسط لا سين ديال ان لي بيرسوناج يتحركوا خصو يتحرك معاهم دونك هو كيبقى في لي زيسي تيبقى هو يلقى داك الكولوار ديالو الدخيله ديالو اييه ونورمالمون qui testait مع normalement les gens de la lumière ils doivent collaborer معاه باش انهم يقطعوا ليه لا lumière يقطعوا ليه سميتو يقطعوا ليه لي زومبر
في البلايص اللي هو اللي يقدر زعما خصهم يتفاهم خصو يلقاو واحد التفاهم معاهم فوالا سون كو هو يبرزطهم في لا لوميير ديالهم بيان ايفيدامون يا دي مويان دي فوا انه كتكون اللوميير غير زايده في واحد البلاصه اللي كتيلوميني في واحد البلاصه اللي هي كي ني با فريمون نيسيسير دونك كدير ليه هو اون عافاك واش تقدر هذا هو تيشوف يحيد لك لا لوميير من تما باش ما يجيش داك الخيال ديال كي بور نو كي تو شانجي الى داك الميكرو هبط غير واحد شويه راه سافا شانجي بوكو دو شوز حيت لي ميكرو سون تري سنسيبل ولاكس ديالهم الا خرجتي على لاكس واحد شويه ما كتبقاش تسمع فهمتي بحال هكا الا بعد شويه بعدتي على الميكرو ديالك سي اون تري غون ديفيرونس alors que راه بعدت غير واحد 20 ميم با 20 سنتيمتر اي دونك منين تكون اون كولابوراسيون انتر لي ديبارتمون بحال هكا متفاهمين مع بعضياتهم لو بيرشمان الا كان ان بيرشمان اكسبيريمونتي راه تلقى لراسو تلقى كيفاش كي لو لونغاج اللي غادي يتفاهم فيه مع لي جون ديال ليماج و فوالا زعما تيلقى وتيعرف لي زوبجيكتيف بلا ما يمشي يبرزطهم نشوف الكادر وداكشي تقدر يشوف من لوبجيكتيف يعني لقاش لوبجيكتيف اللي كيكون في الكاميرا تيعطيك اون ايدي على الكادر كيفاش داير فاش كتقدر الا قريتي طليتي على الكاميرا مثلا في بلاصه تبرزطها اشاك فوا الكادر تقول لي واش عندك 35 ملم ولا ان غران طونغل ولا تيلي اوبجيكتيف 70 ولا هذا كيمشي كيشوف هو بلا ما هادو سي لي غون بروفيسيونيل كيما قلتي ديال الخدمه اللي كيعرفوا يديروها بلا فوالا الا ما عندوش لوكازيون انه يمشي يشوف مونيتور الا ما كاينش مونيتور وما كاينش اللي يقول له شنو هي لانفورماسيون شنو هي الكادر كيفاش داير او الا تبدل لوبجيكتيف ديك الساعات وهما ديجا فهمتي صافي يفو شانجي لوبجيكتيف دون دي اتونسيون تنهضروا في لي ميور كونديسيون اللي هما كاين ان بلان فيكس الا كان ان بلان سيكونس يعني ان بلان كونتينيو في التحرك ديال الكاميرا الا كانوا السكات ديال التران ديال الترافلين ديالهم تيديروا لي جوستومون هذوك ولا بدا خص لي زيسير خص الفوكس بولر خص يدير لي مارك ديالو وتما فين البيرشمان كيلقى لا تراجيكتوار ديالو فين يدوز الكولوار ديالو صافي وتيعبر هو اوكي تيتحرك بلا بيرش ديالو ولا بيرش ديالي غنحلها في لا لونغور الفلانيه باسكو ما غاديش في وسط لا بريز نقول راه خصني راه البيرسوناج بعد خصني نطول لا بيرش ما يمكنش غادي دير الصداع دونك كيكون ضارب حسابه انه زعما يحلها بداك العبار اللي خصو واللونغل ديال الميكرو حتى هو تيدير ليه حيت الميكرو تيقدر يطلع ويهبط تيقدر حتى هو يقاد ليه لونغل ديالو من الاول يكون ضارب الحساب لهذا الشيء كامل حيت هو دار لي زيسي في الاول عرفتي راه بحال دوك القفز العلوي ديال الالعاب الاولمبيه ديك لا بيرس كتكون دايوغ كان واحد البيرسمان كان يعطيني واحد لانفورماسيون غادي تكونفيرمي ليا ولا كان عاد حكى ليا تيقول لك واحد دابا لا بيرش كتبدا ديما بلا بتيج لا بلو فين هي اللي كتحل الاولى في القصبه جو سي با سي دي زيكول ياك جو سي با زعما moi non moi c'est pas ce que je fais nécessairement ولكن parce que تجيني انا ديك لا تيج لا بلو فين تجيني بلو سنسيبل تقدر تعوج اكثر تقدر تفيفري دونك كنبدا بالاولى وعاد تنبدا عاد ابري غادي واش كل واحد ليكول ديالو كل واحد ما تنقولش مو تجيني بحال هكا ابري كل واحد كيفاش c'est un métier aussi physique parce que tu as perché un petit peu là oui انا باقا كندير لا بريز ديال لي دوكيومونتير داك غادي سميتو دونك خاص ولا بده يكون الكتاف خاص تكون عندك الصبر باسكو دي فوا الا كان شي سان طويله ولا شي حاجه راه ما غاديش يوقفوا على ودك ولا كتغادي تعاود ديك الساعه المخرج تيكون منيرفي تيقول لك هذا اون لا غوفي تو سويت ولا شي حاجه راه ما كيفكرش في البيرشمان راه شاد لا بيرش بحال هكا وما عندوش كيفاش غادي يهبط كتافو حتى تكمل الخدمه وي سي سا خاص فريمون لوندورانس الوغ كاينه واحد القضيه لانجيسون فاش كيكون في التورناج هو من لي زيليمون لي بلو مهمين لاقاش يكون عنده الدواسه ديال التورناج كامل les acteurs ont tendance à oublier باللي شي عندهم الميكرو لا هو نورمالمون تيدفيو فهمتيني ولكن انا باقي في لي تورناجيتو كنديرها بالعاني كندير فاش كيدير لي الميكرو داكشي في التورناج كندير هذاك بالعاني تيقول عرفتي والله الا التورناج هذا صعيب ولكن الحمد لله اللي كاين السي محمد في الصوت والله الا هو اللي كيفرحنا عرفتي بعدك وكنطلع عليه شي لقى تيضحك تيشوف فيا تيضحك تينساو الناس بالله حنا كنا في التورناج قلنا له جيستون بيرشمان ابري يقدر يكون عندهم يقدر يكون ان اسيستون اللي هو يدير دوزيام بيرش واللي يكون مثلا تيتكلف بلي روتور لي روتور هما واحد ليكيت اللي كيعطيوهم الرياليزاتور السكريبت البرودكتور
البروميير اسيستون باش يسمعوا شنو كيسجل لانجي سون شنو ويمكن حتى التركيبه ديال لي ميكرو حتى هو يقدر يكون كيركبهم ولا يقدر يكون البيرشمان ولا يقدر يكون لانجي سون على حسب هذه سي تو ان اوسي كيفاش تركب الميكرو لقاش على حسب الحوايج خصك تكون عندك الاكسبيريونس. انا واحد المره بيرشمان ماشي بيرشمان لانجي سون كيشد ليا في حوايجي وتيدير لهم بحال هكا زعما كيشوف شنو هي لا ماتير باش مصايب لي سمع باغي تبيع وتشري معايا قال لي لا خسر كل تيسو عنده واحد لا سونوريتي يقدر يشد فيه ياك. C'est fascinant tout ça. Moi, je trouve que c'est vraiment un métier très très fascinant. Il fait bzaf mais de faire de la prise la fiction et il a l'occasion après de جيب شي واحد اللي كيبغي يبارلي bien sûr باش نهضروا على لا بريز دو سون فوست tournage et في البلاطو parce que c'est une expérience quand même très très sympathique وفيها بزاف ديال الحوايج très intéressante à raconter mais bon ساره ندوزو دغيا انا ما كرهتش نهضروا على الاكسبيريونس ديال نتفليكس. je pense que les gens ont vu Paranormal الناس اللي مازال ما شافوهش ما وراء الطبيعه راه كاين disponible sur Netflix. Et c'est un film en plus un petit peu de paranormal, etc. Donc le sound design, c'est une série. Pardon, c'est une série de 6 épisodes. C'est de l'FLM صغار, on va dire. Ouais, parce que c'est fait quand même d'une manière. L'image est bluffante, la lumière est bluffante. Et quand on parle de films de séries, les films الخلعة والsuspense, sound design, اسمحي لي ولكن تيبان تنسمعوه تنحسوا به وتيدينا في القصه. كنتفرج فيه هنايا تقريبا الصباح بكري مع 8 ولا 8 ونص باش نكون نسيتو من الليل لقاش اختي داكشي كيخلع. بغيت نهضر على هاد الاكسبيريونس هادي باسكو درت جو بونس اوسي في اون بارتي ديال الكونفينمون هادشي اللي عشنا اكسيتيرا دونك سا سي في ان بتي بو ا ديستانس اوسي. كومون سا سي في عيطوا عليك نهار الاول قال لك راه غادي نديروا اون سيري كي فايت بور نتفليكس كومون سا سي باسي؟ الوغ كانوا هضروا معايا العام اللي فات بحال هاد الوقت on m'avait envoyé le scénario. Et le producteur, c'est le producteur de Sheikh Jackson. Le réalisateur aussi, c'est Amr Salama de Sheikh Jackson. Et le producteur d'Asma un autre film قبل, donc je le connais très bien. Et عيطوا لي قالوا لي we want you in وهذا. Il y a un projet اللي شنو فيه. Moi j'adore les challenges. زعما j'ai appris مع الوقت parce que عندي داك السيندروم دو لامبوستور ديال فاش كتعطيني ان تروك جديد عليا تنقول ناري انا راني تنكذب عليهم راه دابا يعقوا بيا راه j'ai ce problème. Mais avec le temps, j'ai appris que, en fait, même les grands, les grands sound designers, les interviews dialogues ou les articles, en fait, ils ont, t'es jamais confortable le projet que tu fais, ou le machine jamais, mais souvent tu es confronté à شي حاجة جديدة عليك, ما مرك درتيها. Et donc l'idée c'est que il faut juste t'adapter à chaque fois, il faut juste être capable de s'adapter. C'est ce qui fait que tu es compétent. اللي جينا نشوفوا من ناحيه زعما علاش واحد تيكون احسن من الاخر لان عنده ديك الكاباسيتي انه يبدل في الشونجمون يتادابتا دغيا الشونجمون ويكمل داكشي اللي خاصو اكسيتيرا باسكو حتى واحد فينا ما يقدر يكون عارف كل شيء. Bien sûr, il faut beaucoup de recherche باش تتعلم و il faut tu testes, tu vois le mais ce qui est important c'est qu'on te fasse confiance déjà, c'est qu'on te donne de la chance. Moi j'ai eu de la chance malheureusement et c'est comme ça que j'ai commencé ma carrière aussi Messer. Alors justement c'est l'histoire c'est quelque chose qui se répète souvent fait le podcast, la question de confiance, trouver quelqu'un qui te donne cette confiance, absolument, qui te fait confiance plutôt. Absolument, il faut te donner avec la première chance dans laquelle tu vas tester jusqu'au bout, tu vas faire tout le circuit voilà, on va faire le montage son, on va devoir faire des bruitages, on n'a pas les moyens de faire du bruitage, donc نجيب un assistant, ندير ليه انا une liste ديال les bruitages à faire وغادي نتفقوا انا ولا برود على الوقت اللي غادي نديروا فيه هذا الشيء وابري عاوتاني on va passer انا غادي يكون عندي une semaine في الاول فين j'ai fait les montages directs ديال les dialogues. Et tu vois, tu fais هاد الدوره هادي كامله وعاوتاني تنقلبوا على الميكسور شكون هو وفين هو الاستوديو اللي غادي نميكسيو ولا لودي اللي غنميكسيو فيه beaucoup de logistique. Donc toi tu étais parmi les premières اللي عيط le producteur et est-ce que c'est à toi انت اللي جيريتي هذا l'aspect هذا ديال Non, pas du tout. Non, c'est le producteur. On l'avait déjà fait avant. On avait déjà fait هاد الدوره هادي كامله, on l'avait déjà fait في Sheikh Jackson, donc il savait déjà هما في la prod عرفوا شكون اللي غادي يعيطوا ليه et j'ai été consultée في شكون هو غادي يكون البرويتور, mais ils savaient déjà qu'ils avaient besoin d'un bruiteur.
ils le savaient. Ils savaient qu'ils avaient besoin d'un monteur des directs ou un mixeur. Donc on m'avait contacté انا الاولى وعاد من تما à partir de là بدينا تنقلبوا على شكون idéalement مع من نبغيو نخدموا. Et pour le bruitage, vu que c'est assez cher, ça a été fait en Finlande. قدروا يلقاو un deal مزيان en Finlande. Moi, je suis pas très contente du bruitage de la série. Oui, mais disons que c'est le sens de la perfection aussi. Parce que c'est un studio, je pense qu'ils font les choses très rapidement. Ils font beaucoup de projets en même temps. Et du coup, les sons dialogues ne sont pas du tout, n'ont pas de personnalité. Tu joues les personnages كاملين دير لهم نفس الصباط. Tu vois, je te jure والله. نفس الجزمة. نفس الجزمة. إيه يا عمي نفس الجزمة. تغير شوي. Les femmes تدير لهم تدير لهم واحد les chaussures اللي فيهم un peu de واحد les talons رقيقين أو لا même pas. والرجال تاهما la même chose. Tu vois, bref, c'est un truc. Alors, mais déjà, il faut pas, je vais pas me plaindre. Le fait que dar le bruitage sur cette série nous a aidé à un point inimaginable. Donc, un studio, dar le bruitage en bonne et due forme. Sauf que il y a eu des petits trucs. Il fallait ما كانوش وخاص شوية ديال l'improvisation. Comme par exemple la Sarah, je me بروي درتي في paranormal. En fait, le son غادي نحرقوها للناس اللي لا نقولوا c'est pas grave. Le son ديال الجنيه ديال داك لي whisperings وداك الشيء اللي كتبقى دير باش تخلع داك لا فوا ديالي انا ديك باسكو je travaillais à distance et heureusement que دارت قدرت نخدم à distance وكاينه هاد لا possibilité حيت عندي une station chez moi انا فين تنخدم et وصافي وما يمكنليش نقول لهم اشاك فوا حيت جو تيستي دي شوز جوستومون جيتي دون لا ريشيرش وهذا ما يمكنليش اشاك فوا نقول لهم جيبوا البنت قولوا لها هادي ديروا لها هادي عاود صيفطوها عاد لا سا مارش با عاود جانا بريسك ندير دي شوز افيك ما فوا جو لي زي بيتشي دو فاسون اسكو يقربوا يوليو صوت ديال شي بنيته صغيره وصافي ودخلتهم درت لهم اون سيري دي في اللي كي بور كو سا سون فانتوم وهذيك راه انا اللي تنبقى نقول مني قالتها لي ساره باسكو انا في الاول كنت فرجتي صراحه ما في فليبي كاين الناس اللي كيعجبهم الافلام ديال الخلعه ولا بارانورمال كاين اللي كيتاثروا هذا انا من النوع اللي زعما فريمون تيخلعني داكشي كما قلت لك ولكن من قالت لي ساره بالله هي اللي دارت لا فوا ديال ديك الويسبرينغ اكسيتيرا قلت صافي دابا كنعرفها بحال اللي مشات هذيك الخلعه باسكو كنعرفها هذا سي تونامي والله ودي هذه عصار دابا بقات عندي في دماغي عصار يا با كو سا يا با كو هذيك يا دوت فوا يا دوت تروك ou des fois tu dois improviser sur le truc فلاش ما تبقى تصيفط تنسى ان روتور انت باغي عاد تيستي كتقول نسجل غير هادي نشوف كيف اسكو سا فا دوني سي سا مارش با ولا سي سا مارش وبغيت بحال هكا او موان نعرف شنو نقول لهم من داك الاستوديو ديال البغيتاج بغيت هاد القضيه alors comment ça se passait le process زعما في هذا comment ça se passait c'est que كيصيفطوا لي انا لا سيسيون اللي فيها لو ديالوج مصوب et le bruiteur كيكون هو ديجا صوب البرويتاج ديالو كيصيفطوا لي مي باغ كونطخ كنكون انا تفرجت في الحلقه قبل وكنعطيه دي ديريكتيف ابار داكشي اللي هو غادي يدير باغ ديفو تنقول له عفاك هنايا هاد البلاصه هادي الله يخليك كيكونوا واحد الناس ميتين تينوضوا من الماء وداكشي عفاك واش tu peux me faire des sons de العظام ودير لي فهمتي بحال دي سون دو زومبي وهذا قال لي من بعد انت كتصنتي لعظامهم il fallait que je la fasse facile tu as osé donc كيكون des directives des directives le bruitage et après منين تيصيفط لي انا le truc que je commence انا mon travail de création si j'ai besoin de شي حاجه اللي ما نقدرش نريكري انا chez moi parce que des fois je تنقدر نعاود ندير انا دي برويتاج ديالو هو اللي كنعاود نعاودهم عندي باسكو خاص باغ اكزومبل سميتها البنت الصغيره الفانتوم منين تتقرب تبدا تسمع واحد الخبيش في الحيط ولا في الخشب ولا هذا هو الخبيش اللي دار ليا ما كانش يخلع اسي ولا ما كانش لو سون ديالو نو كوريسبوندي با اسكو جو فولي دونك عاودتو et à part ça تنبقى نقول له des fois je lui envoie des directives اخرين مورا التورناج يعني تيكون واحد ماشي اون فا با دير ان فاي فيان مي تيكونوا كوميم ياك دي بتيت ريكتيفيكاسيون ولا بد منهم لان باش تسمع هاد الديتاي هذا ديال بحال دابا مثلا جو با في اتونسيون ميتون جو في ريكوتي باسكو هذا القضيه تاع الصبابط القضيه ديال ان كاع الصبابط كانوا عندهم نفس الصوت ولا شي حاجه بحال هكاك مي بون le bruitage a été bien fait en général franchement mais bon
Après, tu reçois halqa, donc toi tu la reçois pas nashfa, tu la reçois avec un dialogue, tu la reçois avec un premier jet, on va dire, de bruitage, et c'est là où tu regardes, tu dis voilà qu'est-ce qui cloche, ما كايناش l'ambiance, ما عارفين واش فين كاين، فين تسيتويا، شنو غادي نديرو، وكتبدا ديري لاير بار لاير. بحال دابا مثلا sur paranormal tu as travaillé مثلا نقولوا غادي ندير على les ambiances بعد les silences etc machin، عاد من بعد غادي نزيد une deuxième couche, une troisième couche بحال la peinture. ندير غادي نرسم الشكل ديالو كامل عاد ندخل في الديتاي. كنت كندير ان باساج سور tout l'épisode بليز امبيانس تنديرهم et ça a été mixé en 5:1 donc il fallait vraiment s'arrêter sur chaque scène تحاول recréer l'espace atmosphérique. Et puis après tu as parce que خدمه qui est il faut que tu te concentres qui demande de la concentration اللي تتشبل بعديا زعما tu fais un truc اللي متشابه ماشي à chaque fois je vais faire l'ambiance de la scène puis عاد ندوز les effets puis عاد ندوز les effets qui sont plus longs puis عاد ندوز le design ندير ma recherche. Je préfère faire toutes les ambiances اللي هما moins créatives que الاخرين وعاد ندوز les effets اللي هما تيكونوا لي لبعضياتهم باسكو لي في اللي درت هنايا راه ما غاديش ندير ان اوتر اللي ما عمرو ما سمعناه ولا بيتيت سي ما تيكونوا لي تتكون واحد الباترن كتكون واحد الناراسيون oui forcément oui et كيكون ان شيما تيكون des effets اللي كيعاودوا يرجعوا par exemple il y a des effets qui appartiennent à un personnage à Shiraz par exemple son apparition كاينين certains sons اللي كيتسمعوا et que je vais reprendre à chaque fois que غادي نسمعوها pour que inconsciemment on sache واخا ما تكونش باينه et que الا تلقناهم راه غادي نعرفوا voilà à part le thème de la musique qui vient avec ça et donc il faut que tu fasses moi je préfère faire les choses comme ça c'est que نسالي هاد لا كاز هادي وعاد ندوز للاخرى باش pour que ce soit plus organisé dans ma tête en tout cas. Donc هاد القضيه je pense que واش كتكون واحد العلاقه très proche مثلا sur ce projet là avec le réalisateur واش كيكون الهضره بيناتكم بزاف ولا داكشي ديجا دار في لا بارتي سيناريو فاش قريتي السيناريو اكسيتيرا ماشي. Alors sur ce projet donc en fait déjà le projet Ada le monteur il a fait un travail énorme il avait déjà mis parce qu'il fallait quand même منين غادي كانوا كيصيفطوا les épisodes de Netflix pour faire le QC le quality control et pour qu'il valide le montage وهذا تيخص quand même donc les moments اللي فيهم الخلعه ولا اللي فيهم des effets de surprise وهذا ils avaient déjà posé des effets de façon temporaire. Had QC quality control c'est une étape qui s'effectue les épisodes de Netflix قبل من الميكساج sound design الفينال. Ouais. تيشوفوا شنو تكنيكمون واش ومن بعد bien sûr. ومن بعد aussi ça fait plusieurs étapes. Ou la musique aussi c'est le fait de contrôler la qualité هما عندهم un département تما سميتو quality control et à chaque fois كتوصل une étape كيوصل لهم هو le produit و كيفاليديوه ولا لا كيصيفطوا واحد الرابور اللي فيه des notes time code mais ça veut dire time code يعني باش يعطيك بريسيزيمون فين كاين لي ريمارك ديالو واش عندهم ان ديبارتمون اللي زعما تيفهم مثلا لا هما وي بيان سور en fait عندهم ان ديبارتمون تيفهم زعما المصريه ولا تيفهم الثقافه العربيه باش يقدر يدير ان جوجمون واحد الناس اللي خدامين معاهم كي سون مصريين اللي هما كي سو شارجي دو بروجي et sinon à part ça c'est تيكونوا sous-titrés donc il y a forcément des gens les reconnaissent جالسين في ديك لا salle en tout cas moi j'imagine que les choses se passent comme ça. Il y a des gens qui sont présents dans la salle qui s'occupent par exemple de regarder que les effets spéciaux ou là de surveiller que le sound design. J'imagine que les choses se passent comme ça parce que c'est ce qu'on m'a expliqué. D'accord. Donc ce sont plusieurs étapes. Non, j'étais juste curieux parce qu'effectivement, je pense que Bzaf Nassama il se pose la question comment ça se passe avec Netflix. J'imagine que quand bien sûr Netflix achète un produit qui est déjà fait, voilà, c'est un achat, mais quand il y a un projet qui est présenté par Netflix ou qui fait, on peut dire de la production exécutive pour Netflix, كيكونوا des étapes qui تدخلوا quand même في la production générale du produit ديال c'est cool la direction artistique ديالو وديال في كل شيء. Donc انت فاش كيوصلك تيكون ديجا واحد quelques éléments اللي حطهم المونتور اللي انت après tu vas bien sûr changer donner de parce que راه تنهضروا على واحد القضيه في الصوت اللي هي la texture
اللي اللي تري امبورطونت بحال الحرشه ولا البغرير ولا هذا كل واحد عنده لا تكستور ديالو راه حتى الصوت عنده اون تكستور و سي تري امبورطون قبل من لي لونيت 3 ديمونسيون ان يكون الودنين 3 ديمونسيون كيسمعوا الصوت بالعمق ديالو. شكرا. شي لو سيلونس هذا لو سيلونس 3 دي حاجه شفتي قلت لي اوكي في السؤال ما فيش سؤال خالص انا عايز دونك ça a été beaucoup de travail j'imagine peut-être nous raconter un truc sur cette expérience parce que je sais que ça c'est في الوقيته ديال الكونفينمون le fait de le faire à distance tu l'as mixé هنا في المغرب sans designer tu l'as sans designer في المغرب il a été mixé في مصر il a été mixé في مصر mais j'imagine que quand même واش هذه معلومه مغلوطه ولا لا par rapport à l'image quand le montage se fait à distance qui connaît des fichiers énormes par rapport à l'image كاين في الصوت سي شو كيصيفطوا انت غير une version même pas HD ديال l'épisode تخدمي بها ياك oui pour l'image ouais une version mais quand même la qualité تاع ça تكون quand même il faut que je puisse voir les détails ديال distinguer تكون فيها واحد الواترمارك قد ما تخرجش حتى شي بلاصه وي و تيكون فيها تايم كود اي تيكون فيها ان بيب ان ميل في الاول ديال الحلقه في الاول ديال الفيشي انا كنصيفط ان دوكيومون جينيرالمون للناس اللي تنخدم معاهم تنصيفطوا للديبارتمون مونتاج اللي عندي فيه اللي كاتبه فيه باسكو chaque fois on pose la question des fois il y a des films اللي كيكونوا يلاه تصوبوا pour la première fois des gens اللي خدموا pour la première fois ولا هذا تقولوا لي عافاك قولي لنا شنو كي بغيتي هذا الفيشي ولا شنو بغيتي بالضبط نصيفطوا لك دونك انا عندي ان دوكيومون اللي صوبتو اللي فين تنقول لهم فوالا لي فيشي سون كيفاش يكونوا شحال تعطيني فيهم ديال الهاندلز ديال لي بوانيي ستادير كو الا جيت نجر داك الفيشي سون نشوف في الطول ديالو زعما نشوف واش باقي كاين شي حاجه كتوقع من بعد شحال ديال المده انا مينيموم اللي تقدر تعطيني الا كانت بحال دابا دوكيومونتير il faut que ce soit un peu plus long parce que en documentaire ديما il se passe quelque chose d'intéressant فاش تزيد تجر لو سون ديالك لو فيشي كتزيد تشوف شنو كان واقع من بعد قبل مورا ديك البلاصه اللي قطعوا فيها كتجر الفيشي تلقى شي حوايج اللي كي سون تري انتريسونت باش انك تراكوردي حقاش دابا فهمتك مزيان زعما لا بالعكس الطريقه ديال التفكير ديال المونتور ماشي هو ديال الساوند ديزاينر المونتور تيحيد داكشي اللي انوتيل داكشي كيخلي داكشي اللي بيرتينون الوغ الساوند ديزاينر كل ما كان الصوت كل ما يقدر يشد هاد البارتي ويزيدها هنايا تحت من هادي ويدير داك الساندويتش ديالو كما قلنا ديالها فوالا زعما سورتو par rapport à la matière qui appartient au tournage, la matière les tchizlat sur le plateau. Qui est authentique, le tournage. Parfois je trouve, paranormal, ça m'est arrivé souvent, on a trimé le son, on a la respiration de l'acteur. ولا لا رياكسيون ديالو ولا فهمتي وهما قطعوا مثلا بحال دابا انا قلت لك شي حاجه خلعات كنت قبالتي ومن بعد لا كاميرا دارت عندي انا من بعد لا رياكسيون ديالك ولا وانا تنقولها لك كنت ولا كاميرا عليا دوكو في المونتاج تا رياكسيون غتكون مقطوعه باسكو ديك لو بلان فيه غير صوتي انا تنهضر دوكو انا شكون في سي كنجي لو بلان اللي قبل منه اللي فيه نتايا كنتي كتهضر كنطول شويه الصوت وكنلقاك نتايا كدير وكنشد ديك وكنديرها سي جينيرال القضيه هذه هذوما لي بوان الهاندلز لي بواني ça me permet انهم في لا بوست برود اون ني با اوبليجي في الاي دي ار ولا في لا بوست سانكرو اللي هو لي تاب فين كتعاود تسجل الديالوج انهم زعما ما غاديش نحتاجهم نقول لهم في هذه البلاصه الفلانيه يديروا لي اون رياكسيون ولا alors justement tu as bossé sur des documentaires منهم Offside Khartoum ياك c'est l'histoire ديال c'est un documentaire sur une équipe de foot soudanaise 100% féminine شنو la différence sans design parce que bon le film bien sûr كاين واش الدوكيومونتير حتى هو تيكون فيه البرويتاج ولا كتستعملي غير لا بون كديروا البرويتاج en fait هذاك لو فيلم هذاك درتو شحال درت شي 2 ans هادي جو بونس درنا خديت من اون بانك دو سون بزاف et j'ai pris des bruitages qui sont pré-enregistrés. J'ai bruité la présence ديال les filles ديال فهمتي اللي كطيب اللي كتنقاز اللي كتشطب اللي كدير اللي كتلعب كره من بعد فاش كانوا كيلعبوا الكره on a fait beaucoup de bruitages que j'ai enregistré ولا que j'ai juste synchronisé حيت لقيتهم في دي سونوتيك
Mais le documentaire, oui, tu fais des bruitages, bien sûr. Ou peut-être parce que c'est pas le même budget qu'un film de fiction. Généralement, le documentaire n'est pas c'est pas le même budget. On tue plus vers les banques, banques de bruitage. اللي هما بحال دابا مثلا كتخلص ان ابونمون عندك لاكسي بزاف ديال الحوايج سا با دير بور اوتون كو غادي تستعمل الناس البرويتاج الاخرين تقدر تشدو انت ومن بعد في التريتمون ديالك يكون ديفيرون من سي سا كيكونوا بزاف ديال لي بانك tu sais même les émissions de télé-réalité que ce soit en Europe ou là partout ailleurs راه كيديروا البرويتاج ديجا الناس ديال التيلي-réalité كيديروا هما البروي بزاف لا pas داك لو جور دو télé-réalité peut-être pas دوك لي زونج دو لا télé-réalité داكشي لا بحال دابا فير فاكتور ولا وي tu as des trucs بحال هكا ولا داك les émissions اللي فيهم دي كومبيتيسيون بان تضربوا ديك اللعيبه الزروطه اللي كتبقى تدور كطيحوا في الارض وهذا كتسمع واحد بوف ولا ما كايناش هذيك في الحقيقه هي دي برويتور اللي كي سون في كي سوكوب كو دو سا ils adorent يلا j'ai vu واحد لا برويتوز تفرجت في une vidéo ديالها اللي فين elle raconte ça et elle adore faire les émissions de télé-réalité elle adore recréer le son ديال الناس اللي كياكلوا الرقزيت في فير فاكتور elle adore faire ça تاخذ M&M's تاكلوا قدام الميكرو ديالها الميكرو pour recréer donc le son crunchy et dégueulasse ديال الرقزيت donc et ça qui est drôle c'est que elle sait شنو هي l'intention de l'émission c'est de faire peur aux gens pour qu'ils soient dégoûtés وهذا منين تجي l'image بوحديتها خلي l'image assez hardcore le son rajoute une dimension très très importante de l'authenticité خاصك شتيها ما سمعتيهاش غادي تجيك بحال اللي غير تخربيقه ماشي elle est pas un impact aussi grand que فاش كتشوفها وكتسمعها كنسمع داك الكرانشينس ديالك سميتو مي ميتنا فاش كتعرفها كتقول يا صافي المره الجايه كنشوفهم كيلو سرق زيد راه شي واحد كياكل الشكلاط فشي قنت ماشي كيتكاط ماشي عارف لا هكاك راه لا ماجي ديال t'as pas le temps de vraiment de le réaliser la magie du moment elle marche parce que حنايا كنا كنقولوا peut-être qu'on va perdre هذيك لا نايفتي اللي باش بدينا كنا كنتفرجوا في لي فيلم tu sais pas les faits واش كيفاش مديور اولا tu sais pas برا لا كاميرا اورشون شنو واقع alors que منين قريتي السينما صافي عارف راه الاخر شاد دولي تيجر فيها راه الاخر tu commences à voir ça et tu penses que tu ne vas plus jamais voir les films de la même manière alors que non mais la scène marche elle marche sa magie marche c'est ce qu'on appelle la magie du cinéma c'est ça qui opère des fois tu peux même le tournage ressentir ça exact je te jure Sarah tu as partagé avec nous énormément de choses Sarah j'ai pas vu le temps passer on a fait plus de 1 heure je pense que c'est le plus long épisode qu'on a fait et tant mieux parce que هضرنا على بزاف ديال الحوايج اللي pour moi مهمين بزاف وفهمت صراحه انا فهمت وجيسبر كان الناس اللي تصنتوا لنا فهموا بزاف ديال الحوايج انا جو ليسي بيان سور طون لين IMDb لي ليان ديال لي فيلم لا سيري بيان سور بارانورمال مي اوسي حتى الاعمال ديالك الاخرين باسكو faut dire que alhamdoulilah c'est une fierté parce que tu t'es imposé quand même quand je me dis tu t'es imposé tu as réussi à gagner des titres la reconnaissance ديال المصريين pour Cheikh Jackson mais aussi tu as eu 3 prix je pense في مصر c'est une distinction qui a toute son importance parce que عندهم هما تما بحال الأكاديمي أووردز ولا شي حاجة ديال مصر سي mais sans le côté bling bling sans le côté bling bling avec une cérémonie très modeste mais voilà c'est l'académie ديال السينما ça s'appelle جمعية الفيلم بالقاهرة et ils décernent des prix ils choisissent 7 ديال les films من ce qui a été produit بحال les César بحال les Oscars ils choisissent شنو les films qui ont été produits par an chaque année et ils décernent des prix لكل département. Et toi tu avais gagné sur Cheikh Jackson? Non, ça Cheikh Jackson c'était un autre truc ça s'appelle Arabian Cinema Awards. Arabian Cinema Awards ouais. هذاك هو اللي fait la cérémonie. Non, l'autre c'était en 2017 pour Akhdar Yabes qui était mon premier long métrage en tant que chef de poste et qui est un film assez intéressant parce que fait bzaf ديال le silence et donc c'était très compliqué de designer le silence justement. Ouais. C'est très compliqué mais très très sympa à faire ça. Akhdar Yabes, Withered Green. Et on va mettre le lien aussi parce que je l'ai pas vu Akhdar Yabes, je vais aller le voir. Je sais pas sur quelle plateforme يقدر يكون الصراحه je peux demander.
ندبروا عليه ما تخمموش ندبروا عليه سينو كاين واحد اخر موراه العام اللي موراه جاي لو ميم بري انا ولو ميكسور pour le film Poisonous Roses ورد مسموم داز داير في الفيستيفال ديال مراكش لاني ديرنيير وي نو با لاني ديرنيير لاني دافون باردون هذاك حتى هو il a fait une vraie recherche. J'ai eu le réalisateur que j'aime beaucoup d'ailleurs, il m'a vraiment fait confiance, j'ai bien expérimenté des choses parce que c'est un film qui se passe في les Tenerife qui se passe في المدابر ديال بحال دبارين ديال الفاس القاهره ديال القاهره القاهره et تما سان كارتي بوحديتو اللي داير دابا راه تيتردم سان كارتي اللي فيه اون ايدنتيتي سونور ديالو بوحدو واو وعنده واحد الاصوات اللي فريمون الغرابه اللي الناس تما عايشين في هذاك الشيء. et nous on a utilisé ça pour raconter plein de choses en parallèle avec l'histoire. Sarah, il faut absolument que tu reviennes. Faites le podcast. Oui. والله زعما فرانشمون ما سخيتش. هذا Poisonous Roses كاين حتى هو في نتفليكس. كاين في نتفليكس. Je vais vous mettre tous les liens en description. الا كنتو تصنتوا لها في يوتيوب ولا في كاع داير ما عمرني ما تندير هذه القضيه في الاخر. بيان سور الحلقه اللي ديسپونيبل سور يوتيوب مي اوسي اللي بالناس اللي باغيين يتصنتوها غير اوديو كاين سبوتيفاي ديزر ابل بودكاست وجوجل بودكاست. الانفيتي ديال هذه الحلقه هضرت لنا على الساوند ديزاين ساره. شكرا بزاف Ça m'a fait réellement plaisir de prendre la parole في المغرب. Ça me fait vraiment plaisir. Bah écoute, والله العظيم là ça me fait énormément plaisir et ما سخيتش بالهضره معاك صراحه mais bon on fera d'autres لقاءات واحد اخرين مع ساره. لا بالعكس ما تسمحوش لينا انا عجبني الحال شي واحد. شكرا لكم بزاف. سيتي سوليما الحلقه 3 كما كتعرفوا تلقاو في حلقه لا الحلقه 4 ça passe vite. كاين واحده ديال المونتاج اكزاكتومون مع يوسف براده. نتلاقاو الاسبوع الجاي ولكن سوليما ماشي الخميس الاربعاء. تهلاو يا فرياسكم. صلاه بسلامه.